السلام عليكم سيداتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في صحه جيده. اولا كنبغي نقول لكم مبروك عواشركم، عيد الفطر على الابواب، الله يدخل عليكم بالصحه والهنا ان شاء الله نتوما وليداتكم ومعزيز عليكم. كيف ما كتشوفوا اليوم وصفه اليوم اللي هي غادي تكون واحد الكاطو ديال عيد الفطر اللي سهله جدا واقتصاديه. كما كتشوفوا انا غير بواحد لاباط وحده، لاباط صابلي درت بها بزاف ديال التشكيلات. وبيان سور الا كنتم مهتمين خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. دابا غادي ندوزو المقادير. اولا عندي جوج ديال البيضات كما كتشوفوا، حجم كبير. الا كانوا عندكم صغار تقدروا ديروا 3 البيضات. وعندي لا مارغرين 250 غرام بحراره الغرفه. وعندي ساشي ديال سكر فاني 8 غرام اي ما يعادل ملعقه صغيره. وعندي خميره الكاطو اي خميره الحمراء ديال 8 غرام حتى هي اي ما يعادل ملعقه صغيره. نص كاس ديال الزيت، كنعبر انا بكاس ديال الشاي. وعندي كاس وربع ديال السكر خشن. وبالنسبه لافارين كما كتشوفوا الدقيق الابيض انا عندي هنا 600 غرام، وكل واحد على حسب النوعيه اللي عنده. ودابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. اولا غادي نبدا ندير داك الكاس وربع ديال السكر خشن ديالي، ومن بعد كنضيفوا جوج بيضات. كما قلت لكم الا كانوا عندكم صغار تقدروا ديروا 3 ديال البيضات صافي. وكنزيد هذيك الزبده اللي ضروري تكون بحراره الغرفه باش كتساعدنا صافي. وكنبدا كنخلطهم جيدا، وحاولوا حتى البيض يكون بحراره الغرفه من الاحسن. من بعد ما خلطتها انا كنضيف هذاك نص كاس ديال الزيت العاديه وكنولي نخلطها جيدا. وبيان سور كنكون ديجا ضفت هذاك سكر فاني في الاول، سمحوا لي ما كانش كيصور من ضفت حتى من بعد ما درت لافارين ضفت الخميره الكاطو. يعني غير كتزيدوا الفرينه شويه بشويه وكتزيدوا ديك خميره الكاطو حتى كتجمع لكم العجينه. كما كتشوفوا كتولي على هذا الشكل، يعني كنقدروا نشكلوا بها الكويرات كتجينا سهله. بعد ما جمعت لي العجينه كندوز باش نقطعها الى قطع. لكم الاختيار، تقدروا تقطعوها على شحال ما بغيتوا، يعني على حسب النكهه اللي بغيتوا ديروا او الشكل. كما كتشوفوا هذه القطعه التاليه انا درت فيها شويه ديال الكاكاو مر ما فيش السكر، وكنخلطها جيدا حتى كتعطيني داك اللون البني. بالنسبه للتشكيله الاولى كما كتشوفوا انا خديت واحد المول اللي كنديروا فيه الشوكولا على شكل خمسات. لكم الاختيار الا عندكم مول اخر او لا تقدروا تستغنوا على الشوكولا، لكم الاختيار سيداتي. صافي دابا غادي من بعد ما ذوبت الشوكولا غير في الميكرووند صافي كنديرها كتبرد وكندوز باش نوجد معكم عود شوكولا نوار. غادي ندير جوج ديال الالوان في الشوكولا صافي. ومن بعد ما كنساليها حتى هي كنديروها كتبرد وكندوزو باش نوجدوا الصابلي ديالنا. كما كتشوفوا هذه من بعد ما بردت لي الشوكولا كنديمو ليها. وبالنسبه دابا باش نسرحوا العجين ديالنا ضروري اننا نديرو داك الورق من التحت باش ما كتلصق ليناش صافي. وكنورقوها جيدا، نحاولوا ما نديروهاش رقيقه بزاف. وكنبداو كنقطعوا على اي شكل عندكم، اي مول عندكم عفوا، يعني اي مرشوم كان عندكم نستعملوه. حتى كنحصل على هذا الشكل ديال 5 صافي. وكنستمر على نفس الشكل، وهذوك البقيه اللي كيبقاو لي ما كنرميهمش بيان سور كنحتفظ بهم وكنولي حتى هما ناجنهم. دابا كنستفهم فواحد لاطه اللي كتمشي للفوق. وبالنسبه للطياب ديالهم ما خصكمش طيبوهم بزاف، يعني ما يحمروش بزاف وما كيبقاو في اللون شويه بيض.
حاولوا انكم غير واحد 8 دقائق ولا 7 دقائق وتقلعوهم. هذا هو الشكل ديالهم بعد ما طيبتهم. كما كتشوفوا بقاو لي بويض لان في الساعه كيطيب هذا الصابلي. ودابا غادي ندوز باش ندير تشكيله اخرى بالعجينه اللي درت فيها الكاكاو. انا كندير هاد القطع مربعات، ولكم الاختيار، تقدروا ديرهم مدورين حتى هما كيجيو زوينين، يعني غزالين في المنظر على حسب هاد التشكيله اللي غادي نديرها. وهذه مرحله اخرى ولا تشكيله اخرى ديال الصابلي ديالنا. كما كتشوفوا انا درت كويرات، النص ديال اللي فيه كوكو كاكاو والنص عادي. عندي هنا اللوز مهرمش خضر وواحد شويه ديال نواه كوكو حتى هي، وعندي بيض البيضه باش كنلصقوا هذاك اللوز اولا نواه كوكو. صافي كما كتشوفوا كيلصق لنا يعني طريقه سهله جدا. من كنديروا بيض البيض في ساعه كيلصق. كما كتشوفوا انا العجينه العاديه درتها في اللوز، وبالنسبه اللي فيها الكاكاو درتها مع لا نواه كوكو. نتمنى انكم تجربوها لانها فريمون كتجي لذيذه بزاف وسريعه التحضير. من بعد ما ساليت الكاتو ديالي كما كتشوفوا كنجيب واحد لو فلاكون كندير به واحد تقيبات صغار من الوسط اللي غادي نعمرهم حتى هما من بعد ما يطيبوا لي اكيد. ولكم الاختيار، بغيتو ديروا هذه الطريقه ولا تستغناو عليها تقدروا تخليهم غير هكاك. ومن بعد ما طابولي كما كتشوفوا جبت واحد شويه د لا كونفيتور اللي سخنتها واحد شويه، وعندي الشوكولا حتى هي دائبه، وكنديروا في هذوك التقيبات اللي درنا كنعمروهم باي نكهه ديال الكونفيتور اللي بغيتو. انا عندي هنايا فريز. وبالنسبه للشكل الاخر اللي فيه نواه كوكو كنعمره بالشوكولا نوار. غادي ندوزو للتشكيله ديال الخمسه من بعد ما بردت لي الشوكولا. كما كتشوفوا باش كنلصقوها كنديروا غير واحد شويه د الشوكولا وكنضيفوا عليها هذيك الخمسه صافي وكتلصق. حاولوا انكم تبداو دائما بالشوكولا نوار ومسحوا يديكم باش ما توسخ لكمش هذيك البيضه صافي حتى كتساليوها. ندوزو التشكيله التاليه ديال الصابلي. كما كتشوفوا انا عندي مكسرات، اي نوع من المكسرات عندكم، وعندي شوكولا بيضاء وشوكولا كحله. ودابا كنبدا كندير واحد شويه في الوسط وكنحط فوقها واحد اللوزه اولا كركاعه، لكم الاختيار داكشي اللي متوفر عندكم بيان سور. ونديرو شوكولا نوار حتى هي كنضيف عليها لوزه كتجي فريمون زوينه والمذاق هائل. دابا كناخذ الكاطو ديالي كندير غير داك السطح الفوقاني في الشوكولا نوار صافي حتى كنحصل على هذا الشكل، و كنستمر حتى بالشوكولا بيضاء
ومن بعد كنزوقهم بالمكسرات اللي عندكم، يعني اي نوع من المكسرات. وبالنسبه للمكسرات اللي عندي، انا عندي هنايا شويه ديال الزبيب واللوز ونواه كاجو وشويه ديال الكركاع، وبيان سور لكم الاختيار. كما كتشوفوا هذه درت فيها الكركاع وواحد شويه ديال اللوز اون بودر اللي كنزين به، صافي حتى كنحصلوا على هذا الشكل. وكان هذا هو الكاتو ديالي ديال اليوم. كما كتشوفوا كيجي غزال في المنظر والمذاق كيجي روعه. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات، تفرحوا وليداتكم والعائله ديالكم. الا عجبتكم وصفه اليوم ما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك باش يوصلكم وصفاتي الجديده، وكنقول لكم حتى المره الجايه ان شاء الله مع وصفه جديده. مع السلامه.